السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أصحاب الفضيلة والعلم والتقوى، أيها الحفل الكريم، أولا نحمد الله عز وجل جلاله على هذه النعمة الكبرى التي أنعم الله أهل هذا البلد. اجتمعنا في هذه الحفل الكريم بخصوص تأسيس حجر الأساس لمدرسة حمزة الكرار لتعليم القرآن تحت مؤسسة النسيم يعني بريس فاونديشن، والتي ستصبح بإذن الله تعالى مقرا خيريا وسرحا شامخا في سماء التعليم والتربية والمعاونة والإحسان، والله ولي التوفيق. ويقوم بذلك بسماحة الأستاذ المبجل السيد إبراهيم الخليل البخاري حفظه الله ورعاه، الأمير العام لجماعة المسلمين بأموم كيرلا ورئيس جامعة معهد الثقافة الإسلامية. أرحب بفضله إلى هذا المجلس المبارك، كما أرحب أيضا بالشخصيات العظام والضيوف الكرام وجميع الحاضرين بالشكر والتقدير.